انا هيك اشتغل هسه، وهذا الشغل صحيح. انا جاي عليه. وين هذا حجي؟ هاي شنو؟ حجي ها؟ احفر هنا. لا هسه راح احفرها كلها، الشارع كله انا راح احفرها. يلا حفرها. وخ وخ وخ. هذا التبليط اخر صيحة. ظهرك وخر وخر. تبليط اخر وجه. واضح استاذ، واضح واضح واضح. هذا علوشي. ايش بيه هذا؟ شو يعني وين المشكلة؟ وينه؟ يعني شنو المشكلة؟ هذا تبليط؟ ايش بيه يعني شنو؟ ايش قد يطول هذا؟ ايش قد عمره حجي؟ استاذ تونا عمي ما صار لنا ساعة استاذ. هسه ايش قد هذا؟ كم سنتي؟ قيسه عمي، قيسه قيسه وقيس هذا هنا. ايه؟ اترك هذا فوق المنهوله. هذا فوق المنهوله ما له علاقة به. حجي هذا كله ينقلع. اعطيني مجال استاذ. ما اعطيك مجال هالقد. بعيني. اقلعه كله ويتنظف الشارع وينغسل وعلى المواصفات تشتغل. شغل مو صحيح كافي ترى مليح. اقول لك استاذ يعني تعال باوع، انت لا تجي على حالك. يعني ما صايرة استاذ. تعال تعال باوع هنا ولا تجي على حاله انت استاذ. هاي شنو؟ هاي حاله هسه خسفه. هسه اروح احفر لك هنا. تعال احفر لي. تعال وين ما تريد احفر احفر. تعال جيب لي اراوي لك هناك الحالة. اللي تجي على حاله بسيطة. جيب لي وين الشفل؟ وين الشفل؟ هسه اجيب لك شفل. هسه جيب لي شفل احفر لي هنا. هسه تعال خل اشوف الشغل. وين ما تريد احفر لك. جيب لي شفل احفر لي هنا. اي هسه هسه تعال. يلا هسه هنا انا وين ما تريد احفر لك. احفر لي هنا. تعال هسه اراوي لك حاله باوعها واجيب لك واقلع الكال الشارع كله. كافي ضحك كافي. والله ضحك على العالم. لا ضحك ولا والله ضحك على الناس. احنا تونا قسما بالله ضحك. واحد يجي يقول قسما بالله ضحك، مو واحد يقول لا تحاكيني بهذا الحكي، لا تقول لي جيب لي مهندس وجيب لي فني. هذا الشغل هذا الشغل حتى البقال يعرفه. يعني هذا شغل مو صحيح. شنو هذا؟ شنو بعده تونا استاذ؟ خليه غير يحدل. شو يحدل؟ حصو يحدل. شنو يحدل حصو استاذ؟ خلطه مو صحيحه. شلون مو صحيحه؟ لا مو صحيح. اكو مختبر. وين المهندس؟ لا تقول لي مختبر. ما مختبر هسه انا بكم فلس اجيب لك فحوصات ناجحة. شلون يعني؟ لا تقول لي مختبر. اكو شيء ينشاف بالعين ومعروف. شيء بالعين تشوفه وتعرفه. هذا الطبيعي. ليش رحت على حاله بسيطة؟ شنو حاله بسيطة غير بالشارع؟ هذا اي حاله بسيطة. هو انا ليش واقف هناك اقلعها؟ هذا السمك هذا باطل. هم لا تحاكينا عن السمك، هم حاكاني هنا. على شنو تحاكيني؟ انت هتجيب لي على نقطة واحدة؟ لا هذا كله هذا شارع حجي.